لاباس عامي الهدروقة؟ لاباس بخير ابني، دور نسقسيك، انت ماكش تبان، وراك تروح؟ راني نشوف فيك قطعت كيما واحد الدواء. ها هيا دوك واش نقولوا؟ انا كان نقولوا نضل راقد يقول لي انت فنيان وعرعور قد عرعور وماكش تخدم. عمي الهدروقة مانيش قاعد في ال village كاع، ظلي مرة ملي خرجت نخدم. وين بلاصة راك تخدم فيها؟ ها واش راح نقولوا انا درك؟ لو كان نقولوا نخدم في المدينة، المدينة هو حافظها، دوك نجبد له بلاصة بعيدة ما يلقاش راسه كاع. ها عمي الهدروقة راني في وهران. إيه الله يبارك الله يبارك، عندي صحابي ثم. وراك حافظ المدينة؟ ها شوية شوية، ما عنديش بزاف من اللي دماريت نخدم ثم. أجديا. واش؟ ايو. واسمها البلاصة اللي راك فيها؟ وشني؟ ايه بصح انا عمري ما رحت لوهران، دوك واش نقولوا انا دروك؟ تعرف الحمرية راني مانيش بعيد بزاف عليه، واحد 5 كيلو 4 كيلو. إيه ما لا وقيلا راك قريب لصاحبنا. وين هذا؟ من بعد نعطيك l'adresse نتاعو ونعطيك الصوارد وشري لي من عنده واحد الامانة، كتعود جاي جيبها عماك. يا عمي الهدروقة راني بالك نطول ما نرجعش، ها، راني ما عليهش ما عليهش، عندك الوقت. ما وقيلا مانيش راح نرجع ثم، ما والمتنيش خدمة وشوية بعيدة وجاتني كذا. ياه. هيه. أجديا. واش؟ ايو. فكرتني، يا راك ما قلتليش راك تخدم. شني؟ لو كان نقولوا نخدم فلاحة يقول لي اروح خدم عندي في جنان، كان نقول نخدم électricité يقول لي اروح ريقل لي sonde، لو كان نقول له قري يقول لي اروح قري الذراري تاع ال village. واش نقول له درك انا؟ شوف عمي الهدروك، التخصص تاعي هو la campagne de recherche biologique، البحث العلمي. الله يبارك الله. اسمع، راني لقيت واحد البخوشه عندي في الجنان نوع جديد. اه. واش رايك لو كان نجيب ال matériel نتاعك ونديروا دراسة على ذي المخلوقات؟ اه إيه ما matériel ي على بالك نسيته، والله ماني عارف وين نسيته، في تيزي وزو ولا عنابه ولا قسنطينه، والله ماني عارف. هيا ما لا تروح معايا الجنان نوريها لك، باه تشوفها يعني برك باه تتاكد. يا الحاج ما قدرش درك، راه عندي صهيب طفل صغير نقريه. انت لوش تقريه؟ حق رانا في العطلة تاع الصيف. وشني هي؟ انا اصلا راه عندي سنوات نقري فيه، صيف وشتاء وربيع وخريف، ما قطعتلوش كاع القراية. اما لك فاه كنت تخدم في بشار وتقري في الصهيب هنايا. أجديا. واش؟ صهيب اصلا راه يظل يدوبل، خلينا في السنة الزوجة ظلوا مرة. يا ودي على بالي به، هذا التخوده يظل راقد ويظل يزقور على القواشي، حق راه بو يسعيد يظل يشكي لي منك، لا تنفخ له في قلبه ذا. لا لا شوف، قدوة الصباح نقبلك عندي في الجنان عستها باه الدماري تخدم. حاضر، نعم سيدي.